السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كي دايرة الماء الصحيحه؟ كلشي مزيان؟ ويا اختي مشيت لافران وجبت معايا هاد الشفرجل، لقيتو تمايا تبارك الله غزال غزال، عرفتي داير بحال التفاح. ايوا شديتو نقيتو كله، وغادي ندير ليه واحد الطريقة زوينة باش ما يخسرش. ايوا انا هو كنقي فيه، ومن بعد غادي نغسلو ونكملو كامل، غادي نغسلو. ايوا هو غسلتو، درت الطنجره فيها الماء والحامض، وغادي درتو في الطنجره باش يتسلق. غادي تسلق شوية، ومن بعد غادي نصفيه وغادي نديرو ينشف، وعاد ديك الساعة غادي نديرو في ال congélateur، وفاش فيما نبغيه نجبدو. ها هو درتو، فرشت ليا التزويف، شتي تينشف مزيان، شتي تبارك الله كي زوين وبيض، حيت كدير الحامض كديرو مع الماء. ايوا هو درتو دابا نشف مزيان، ومن بعد ملي غينشف غادي نجمعو في بلاستيكات بيضين. يعني جمعتو درت زعما كل نهار القياس ديالو، ملي نبغي نطيبو غادي نمشي نهز من كان ال congélateur صافي ونعسلو ولا نديرو مع الملوخية ولا اللحم. ايوا دي طريقه زوينة، بداو ديروها، راه كيقدر يصبر العام، العام كيبقى في congélateur ما كيوقع ليه حتى شي حاجة.